شاء الله راح يكون عن الشخير، لأن أسئلة كثيرة جتني وخاصة بعد عرض جهاز الشخير في المعرض. واضح أن المشكلة جدا كبيرة. مشكلة مو زي ما تتوقعون بالحجم هذا. في شيء اسمه شخير طبيعي. الشخير الطبيعي هذا يصير عند 40% من الرجال و30% من النساء. السؤال كيف يصير الشخير؟ الشخير لما يكون الواحد نايم ترتخي الأعضاء أو البلعوم، عضلات البلعوم في الفم، فتضرب في بعضها ويكون الصوت. طيب متى يكون الشخير هذا شخير مرضي؟ الشخير يكون شخير مرضي إذا كان يصاحبه توقف في النفس وقت النوم، وهنا ندخل في مشكلة، وهذا يسمى باللغة الإنجليزية obstructive sleep apnea syndrome، أو متلازمة توقف النفس أثناء النوم. الشخير الثاني اللي ممكن الواحد يبدأ يحسب انه مرضي هو الشخير اللي يكون يسبب مشاكل عائلية، مشاكل اثناء النوم، او يخليك تصحى من النوم وانت تعبان. طبعا الشخير انواع، في الشخير الفمي، في الشخير الانفي، في الشخير العام، في الشخير الوراثي، وكل واحد له مسبب. طبعا الشخير الفمي هو الشخير اللي يكون ينتج عن طريق الفم ودخول الهواء الى الفم بطريقة خاطئة. الانفي يكون بسبب انسداد الانف او بسبب مشكلة في تجويف الانف. الشخير العام هو الشخير اللي يكون بسبب السمنة، بسبب قصر الرقبة، مشكلة في الفك السفلي يكون قصير أو نازل لورا، في سبب مشكلة الشخير بشكل كبيرة. الجيني، في دراسة الآن تقول أن الجينات لها دور، إذا أهلك يشخرون الله يعينك. أيضا في أسباب ثانية للشخير، مثل التقدم في العمر، شرب الكحول، التدخين، تضخم اللوزتين، التهاب الجيوب الأنفية. طيب ايش ممكن يسوي لنا الشخير لو ما عالجناه؟ يعني الواحد عنده شخير مرضي وما تعالج، ايش اللي ممكن يصير معه؟ بكل بساطة ممكن الشخير هذا يزيد، هذا رقم واحد، بالإضافة إلى جفاف في الفم، في الحلق، الواحد يقوم هو تعبان، ممكن الوزن يعتل، يزيد أو ينقص. وإذا كنت متزوج فالله يعينك، كل واحد راح ينام في غرفة لحاله، هذه الحالة مشكلة. نجي لعلاج الشخير. دائما لعلاج أي مشكلة صحية لازم تعرف السبب حقها، إذا عرفت السبب تقدر تحل المشكلة هذه. فنبدأ ناخذ الأسباب. طيب حوالي 80% من الشخير المرضي يكون سبب دائما ترهل سقف الفم نفسه. فزي ما قلنا البلعوم، في منطقة البلعوم نفسها تكون مرتخية، فعلاجها غالبا يكون علاج في العيادة وتحت تخدير موضعي الآن عن طريق الالتراسونيك وعن طريق الكي، بحيث انها تتصغر المنطقة شوي، تشد العضلات، تشدها لفوق، وممكن اللهات نفسها ايضا انها تقصر. طبعا انواع الشخير الاخرى مثل السمنة، وهي دائما اكبر مسبب. اي واحد سمين وعنده شخير قبل ما تسوي اي علاج عالج السمنة اللي عندك، هذا اول شيء. بعدها تصغير اللوزتين، تعديل الحاجز الأنفي، إزالة لحميات الجيوب الأنفية في حال وجود التهاب مزمن في الجيوب الأنفية، وتعديل الفك السفلي عن طريق الجراحة. هذه كلها من ضمن الشغلات. إذا كانت جينات آسف ما أقدر أسوي لك شيء. هذه نبذة بسيطة عن الشخير بشكل عام، ما راح يعني الموضوع كبير كبير مرة، فأتمنى إن شاء الله أني أفدتكم. إذا تعرف أحد عنده شخير ويعاني من مشاكل الشخير، ممكن السنابات هذه تفيده، عطه حسابي وخليه يتابع السنابات. شكرا لكم.